هناك الكثير من المخلوقات الغامضة التي تعيش في البحار والمحيطات ولم نكتشفها بعد، وقد تم العثور على جثث كائنات غريبة قرب الشواطئ حول العالم. وفي هذا المقطع نقدم لكم أغرب 10 مخلوقات غامضة تم العثور عليها على الشواطئ. إنجلترا. في نوفمبر 1953 جرفت الأمواج جثة كائن غريب على شواطئ جزيرة كانفي في إنجلترا. كان هذا المخلوق الغريب بطول 76 سنتيمتر، وكان له جلد بني سميك وخياشيم، وله أقدام على شكل حدوة الحصان. وفي عام 1954 أيضا جرفت الأمواج كائنا آخر غريبا على نفس الشاطئ، كان يشبه الكائن الأول ولكنه كان أكبر منه بكثير، حيث كان بطول 120 سنتيمتر ويزن حوالي 11 كيلوغرام. روسيا. تم اكتشاف كائن غريب على شاطئ جزيرة روسية من قبل مشاة في عام 2015. أثار هذا الكائن ضجة كبيرة في جميع أنحاء العالم، ويمتلك هذا الكائن أنفا ضخما ومنقارا، وكان له فرو غريب على جسمه. واعتقد العلماء أنه نوع من الدلافين غير المعروفة، ولكن لا يزال هذا المخلوق يحير علماء الأحياء البحرية حتى الآن. جنوب أفريقيا. تورينكو هو لقب أطلق على حيوان غريب شوهد على شاطئ مارغيت بجنوب أفريقيا في عام 1924. وقد شوهد هذا الحيوان يتقاتل مع 2 من الحيتان القاتلة لمدة 3 ساعات، وكان هذا المخلوق يستخدم ذيله لمهاجمة الحيتان، ويقال أنه قفز إلى ارتفاع 20 قدم في الهواء. وحسب قول الأشخاص الذين شاهدوه فإن العلماء قدروا طوله ب14 مترا، ولا يوجد صور لهذا الحيوان الغريب. اسكتلندا. تم العثور على وحش ضخم في عام 1808 في جزر أوركني الاسكتلندية. رصده الصيادون المحليون، حيث كانت مجموعة من الطيور يأكلون جثة حيوان ميت على الصخور. كان يبلغ طوله 17 مترا وله جلد رمادي بسمك 2 بوصة. كان مخلوقا ضخما يشبه ثعبان البحر، وله 3 أزواج من الأرجل الكبيرة، وكان العلماء في ذلك الوقت لا يستطيعون التعرف عليه، واعتقدوا أنه نوع جديد من الحيوانات. ولكن ظهرت نظريات أخرى في وقت لاحق تشتبه بأنه حيوان من قبل التاريخ. غينيا. تم العثور على سلحفاة عملاقة غريبة على سواحل غينيا في عام 2007، وقد وصفها البعض على أنها سحلية عملاقة ولديها ظهر مدرع وفراء وذيل طويل و4 كفوف. وقد أكد العلماء الذين جاءوا لدراستها في المنطق أنها سلحفاة عملاقة متعفنة. أستراليا. في أغسطس عام 1960 جرفت المياه جثة كبيرة مجهولة على شواطئ تازمانيا بأستراليا، وكانت بطول 6 أمتار ووزن قدر ب10 أطنان، وقد وصفت بأن لها شعرا أبيضا يغطي جسدها. واعتقد العلماء أنه نوع جديد من الثدييات، ولكن فشلوا في إثبات ذلك فعليا. وفي عام 1981 عندما تم تحليل الألياف الكولاجينية تبين أنه ربما يكون حوتا نافقا. الخليج الفارسي. أثناء دوريات نفطية في منطقة الخليج الفارسي، كما ذكر المصدر، رصدت سفينة إيرانية شيئا غير عادي، حيث ظهرت جثة مخلوق غريب تطفو بالقرب من منصة للنفط. واعتقد علماء الأحياء أنها جثة لحوت نافق، ولكن ما زالت هذه الجثة تحير العلماء إلى الآن. الولايات المتحدة. في نوفمبر عام 1896 اكتشف مجموعة من الأطفال جثة كبيرة مجهولة جرفتها المياه على ساحل الولايات المتحدة. كانت كبيرة جدا بطول 22 متر وبوزن 5 أطنان، وقد تسبب هذا الكائن في إحداث ضجة إعلامية واسعة. وقد افترض العلماء أنها جثة أخطبوط عملاق حتى عام 2004، عندما كشف تحليل الحمض النووي أن الأنسجة تتكون من الكولاجين الذي ينتمي إلى الحيتان. إسبانيا. في عام 2013 عثر على جثة مخلوق بحري غريبة على شاطئ بإسبانيا حيرت علماء الأحياء البحرية، وقد قال الخبراء أنها ربما تكون لنوع من أنواع الثعابين البحرية الضخمة،
حيث كان لها زوج من القرون على الجبين، ويعتقد بعض العلماء أنها جثة لهيكل سمكة قرش، والبعض الآخر يعتقد أنها سمكة مجدافي عملاقة، حيث أن السمك المجدافي له قرون على الرأس تماما مثل هذه الجثة. نيوزيلندا. تم العثور على جثة مخلوق غامض في عام 1977 من قبل سفينة صيد يابانية، حيث تم رفع شباك الصيد إلى السفينة ليكتشف الطاقم أن هناك مخلوقا غريبا وقع في الشباك مع الأسماك. كان مخلوقا كبيرا متحللا بطول 10 أمتار، وكان له ذيل يصل طوله إلى حوالي 2 متر، وله 4 زعانف كبيرة. ولكن قرر قبطان السفينة التخلص من الجثة في المحيط مرة أخرى كي لا تفسد الأسماك التي تم صيدها في الشباك مع هذه الجثة المتعفنة. وقبل التخلص منها التقط طاقم السفينة بعض الصور للجثة، والتي حددها بعض العلماء أنها جثة بلصور، وهو نوع من الزواحف الضارية البحرية التي عاشت خلال العصر الجوراسي. كما اقترح بعض خبراء البحرية أنها ربما تكون جثة لسمكة قرش، ولكن لا تزال حقيقة هذه الجثة غامضة إلى اليوم. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب به، وللمزيد اشترك في قناة حقائق. يمكنك أيضا مشاهدة